طالبت الجمعية الوطنية لمربي دجاج اللحم بالمغرب الجهات الوصية على القطاع باتخاذ الإجراءات اللازمة لحماية المنتوج الوطني من إنفلونزا الطيور الذي تفشى في عدد من الدول الأوروبية، وفيما طمأنت الفيدرالية البيمهنية لقطاع تربية الدواجن طمأنت المغاربة بأن وضع هذه الأخيرة تحت السيطرة ولا شيء يدعو إلى القلق. المزيد في روبورتاج حنان بياض وأيوب وادي. في ظل تهديد إنفلونزا الطيور المغرب، خرجت الجمعية الوطنية لمربي دجاج اللحم في بلاغ لها تطالب الجهات الوصية على القطاع باتخاذ الإجراءات اللازمة لحماية المنتوج الوطني من الإنفلونزا الذي تفشى في عدد من الدول الأوروبية. وبالطبع انتقلنا إلى الفيدرالية البيمهنية لقطاع تربية الدواجن واستفسرنا عن حالة الدواجن بعدما عرف تفشي إنفلونزا الطيور في العديد من الدول الأوروبية. الإشكالية ديال إنفلونزا الطيور ماشي إشكالية جديدة، الإشكالية هذه قديمة هذا، ولكن كان ديك الأزمة ديال 2006 هي اللي كانت عطاتها واحد الصدى عالمي. ومن 2006 المنظمة العالمية للصحة الحيوانية بالتنسيق هنا في المغرب مع لونسا وضعوا آليات ديال التعامل مع هذا المشكل لا قدر الله يدخل المغرب. اللي وقع هذه السنه هذه هو انه كاين شي حالات في اوروبا كما كيكونوا دائما في كل سنه، والمغرب راه ما كانت حتى شي حاله. دونك هذا هو اللي كان. دابا كان واحد السوء الفهم اللي وقع، وكاين اما اللي هذه السنه بالنسبه لهذا الموضوع بالذات سنه عاديه. كاين التدابير اللي لونسا هي اللي مكلفه بهم، والمربين ديال الدواجن هذا والمياه والغابات كذلك بالنسبه للطيور المهاجره. واوضح ايضا عبد الرحمن رياضي الكاتب العام للجمعيات الوطنية لمنتجي لحوم الدواجن أن هناك تدابير احترازية تفرض على مسيري ضيعات تربية الدواجن. المربين كلهم دابا في المغرب الأغلبية الساحقة ديالهم راه عندهم تأثير بيطري خاص، عندهم تعامل بالتأثير البيطري الخاص. النصيحة اللي كتقال اللي كنقول لهم ديما منذ سنوات هو أنه وقت ما كانش شي وفيات استثنائية خص يعلموا البيطري ديالهم، والبيطري ديالو راه غادي يقوم بالبحث الاوتوبسي وهذا باش يشوف الا بانوا ليه علامات مشكوك فيها، راه غادي يعلم السلطات الصحية البيطرية، وملي كتعلم السلطات الصحية تا هما كيديروا الأبحاث ديالهم. وتبقى الإجراءات الوقائية وحدها الضامنة لسلامة الدواجن، فضلا عن تعزيز التأطير الصحي في ضيعات تربية هذه الأخيرة.